خلص زي الله هيك اشي وخلص ناكل مرتين بده يروح على بيته الزلمه. يا خو المنيوكة. طيب احكي لنا طيب لحتى اعرف الغلط من الصح. تركني صاحبي. لا ولو تفصلتوا؟ ايه عادي، تحطي ايد الهون اذا قطعتي. بالله تركتوا بعضكم؟ ايه اليوم، والله اليوم تركنا. هذا صاحبك اللي بيطلع معك بالفيديوهات انا شفته، هذا هو؟ لا هيدا تبع نيويورك. عندك صاحب هون من نيويورك؟ لك ايه شو بك؟ والله تركنا يا رامي، تركنا. ليه السبب؟ قال انا كثير مسيطرة. روح ايش عملتي معه؟ مثل ايش يعني؟ حيطتيه على المجلة من الصبح المساء؟ خدي محله شوي. اخي هو عايش هونيك، انا عايشة هون، انا مسيطرة. اجى لعندك شيء على لبنان؟ ايه مرتين نام عندي بالبيت. كبسك يعني؟ طبعا. روح روح روح. هيك رامي هيك. شو هيك؟ عنده اياه مدرع؟ عنده اياه مدرع؟ يعني ضد الرصاص ما شاء الله. ايه يا رامي ايه، بس تركنا يا رامي، تركنا. ايه خلص زي الله هيك اشي وخلص ناكك مرتين بده يروح على بيته الزلمه. يا خو المنيوكة. يا اخت المنيوكة هنا عم سبني. شو ناكني مرتين؟ ضلينا 6 شهور. يا حاج 6 شهور يا رامي، 6 شهور. منك هذا. خلص مل منك بدي اقلعك، لكن هذا اللي انت ما ليش يا رامي 6 شهور يا رامي، 6 ولو شهور. ولو ولو لازم انه انت مثلا تعرفي انه هو بحبك بريدك، لازم من الاول ما جايكي لمصلحة. تستاهلي تستاهلي. Welcome bro، يا welcome. انا بستاهل رامي، انا بستاهل. هلا مو قضية انه قضية تستاهلي يعني، بدل ما بس تقلي انه يا حرام عليك قلبك طيب انت يا ليزا انت معطرة. إيه okay هلا ما انا شفيلي غليلة، شفيلي غليلة، شفيلي غليلة ولو يا رامي. طيب okay خليني اكل خرا احكي لاشفيلي غليلك، إيه ما عم تخليني احكي. انت الحق عليكي. طب ليه؟ Okay ايش طيب الخلاف؟ انا لحظة، انا حبيتك وانت حبيتني، قعدنا انا وياك 6 شهور مع بعض عم ننتاك، يعني شو الغلط؟ Welcome brother welcome. طيب okay ايش عم تساوي؟ الله لا يوفقك. المهم وانتي ايش الخلاف كان بيناتكم؟ وحدة. تعلقوا بوحدة؟ لا هيدي الشرموطة البنت عم تكب فتن علي. حلو. ايه صدقها وتركني. مثل ايش الفتن؟ هاتي لنشوف. مثلا بلبنان هون بيصير في عنا ظهرات وهيك مجيات، انه حبيبتك صاحبتك انت بامريكا بتروح مع شباب، صوت انه you know انه بلبنان عادي. عادي، ايوه عادي عادي. إيه لحظة، هول اللي بروح معهم انا هون رفقاتي، يعني مش انه ناس إنه غريبين. عادي اذا حطوا بين فخادي عادي. لك لا شاي، هول اصدقائي. لحظة، وثلاث ارباعهم gays، يعني منهم شباب، يعني gays. عادي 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 اذا جابوا تحت اباطي عادي. شلون عادي يعني؟ مو عندك انت friend؟ من gays يا رامي، gays يعني بنات. هن شباب بس هن gays. شلون gays يعني؟ gay يعني؟ Gays gays ايه. مش هي gay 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 gay. الله لا يوفقك، عم تمشي مع الجيات ما هالشي طلعك. لك ما هن بيعملوا لي make up وبيعملوا لي شعري وهيك، عرفت؟ بنروح نسهر معهم، نتسلى معهم. الله لا يوفقكم شو عم تعملوا، شفتيها؟ لك لا عادي بلبنان، عادي يا رامي، عادي. لك اسأله لمحمد، حاج محمد تعال هون، وينه؟ لك عايفيكي منه، عم بحكي معك انا عايفيكي. ايه أنا بس انه هو بيعرف انه كيف الاجواء بلبنان، يعني عيب، عادي. عادي، ايه عادي عادي، ممكن تمد لسانك بين فخاد، عادي. افتحي قبل يفضح عرض شيطانك صدقني. لا يا رام ما تحكم هلا، انا هلا جاي تزعلني، انا زعلانه جاي تزعلني. أنا مش وخرا. اسمعي شوي، خلينا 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 لك جدي، يلا لك ايش بك؟ شوفي يا ليزا، وطلقك طلقك طلاق؟ مش طلقني، خلص تركني، قال لي ما بدي اياكي. وش كانت ردة فعلك؟ عادي؟ هلا صار لها لحظة، هلا هلا القصة جديدة، يعني هلا أنا تركت أنا وياه وطلعت معك live، يعني الله يستر بعد شوي شو بصير فيه. من وين هو؟ لبناني عايش بنيويورك. روحي. من عندي بالمنطقة، من كسروان. عايش هون حدي يعني. والله شيء بزعج، والله انا انزعجت عليك. يلا كل امتى بيجيكي؟ هلا الشهر الجاي جاي مثلا 12 يوم. مو مفصول انت وياه؟ يعني كل شهرين بيجي 12 يوم. يعني كل شهرين بيجي عندك يعني. شو اعمل؟ وحلو هو؟ لحظة، عمل لي block هلا، عمل لي block على الاخر. وين عمل لك block؟ على الواتساب. وعلى الفيس وعلى التيك توك ما عمل لك block؟ ليش كيف عمل؟ لا على التيك توك بعده، بس على الفيسبوك، على الفيسبوك عمل لي unfriend. هو عم بحضرني، خليني اوجه له رسالة يعني، مش إيه. لازم، يا ريت بيحضرنا، يا ريت، مو ما اعرف. طيب سجلي المقطع، انت سجلي هذا، بدي احكي معه، احكي معه افهمه لحظة عليك. لحظة لحظة، كيف بدي اسجل؟ لحظة لحظة لحظة. سحلي سحلي البنطلون. ما تحكي شي غلط عني بربك. لا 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 والله بحكي لك كل كلمة ذهب. افتحي. هلا أكثر شيء ببعث له إياها على الانستغرام، بس تسجلها على هيك فيديو روق شوي. وانت هو بيحبك كثير، هو بيحضرك لأنه. والله. ايه بس اوعى تغزلني يا رامي. لا لا لا، ما بحكي الا الحق. والله هيك احترام اليوم هلا. ما عم يفتح، كيف يفتحوا؟